السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين آمين. ازيكم حبايبي واخواتي في الله، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله جايلكم بوصفة جديدة، وهي وصفة صوص الباربيكيو. انا كنت بعمل كاتشب وبعدين اتبقى حبة، قلت اما اعمل معاكم صوص الباربيكيو. مقادير صوص الباربيكيو: كوبايتين من الكاتشب. انا هقول مقادير كوبايتين وانتي تقدري تقللي يعني الكمية براحتك. كوبايتين من الكاتشب، وهنحط عليهم فنجان صويا صوص فاتح، كوبايه سكر بني. لو مفيش سكر بني ممكن تحطي عليه معلقه عسل اسمر وهيبقى كويس معاكي. وهنحط معلقه صغيره توم باودر، ومعلقه صغيره بابريكا، ومعلقه صغيره خل مركز. ولو ما عندكيش خل مركز تقدري تحطي تقريبا ربع كوبايه خل من العادي. ادي البابريكا، ده كله على النار، خلي بالكم ماشي. وهنقلب كويس. وادي الخل، هنقلب بقى 5 دقايق كده على النار لحد ايه يعني ما نتاكد ان كل الحاجه امتزجت كويس معانا. بعد كده اول ما يبتدي ياخد غلوه هنقلب معلقه كبيره، نص كوبايه ميه هنقلب فيها معلقه كبيره نشا. تمام. وننزل على الخليط بعد ما يبدا يغلي اهو. ننزل بالنشا واحده واحده ونبدا برضو نقلب ونسيبه 5 دقايق لحد ما القوام يربط معانا، وهوريكم النتيجه النهائيه. هو احنا برضو لسه مولعين عليه. انا عايزه اقول لكم الريحه رهيبه. بصوا القوام اصلا ربط اهو، وبعد ما بيبرد كمان بيربط اكتر. وكده عملنا يعني احلى صوصات في البيت، اقتصاديه وحاجات موفره بقى، ولا الولاد ياكلوا بره ولا اي حاجه، وحاجات مضمونه. اوطي عليه ودقيقتين كده واطفي عليه بقى وارجع لكم تاني. وكده ده قوامه بعد ما طفيت عليه. بصوا سميك ازاي، وكمان لسه هيجمد كمان بعد ما يبرد. هسيبه بقى يبرد وابدا اعبيه في علب او برطمانات علشان بس مش يعمل عفن معايا. انا خلصت كده عبيته، ده شكله بعد ما برد. انا مليت العلبه دي بتاعه كاتشب، وقلت اما احط لكم حبه يعني في طبق شفاف عشان تشوفوا لونه وشكله. بصوا القوام بتاعه عامل ازاي، وتحفه، طعمه تحفه جدا. تقدروا بقى تعملوه مع المشويات وتحطيه في التلاجة مثلا اسبوعين. في الجو دلوقتي الشتاء هينفع معاكي، وممكن اكتر كمان. اهم حاجه بس انه يتعبى بعد ما يبرد علشان ويتحط في التلاجة بارد، علشان مش يعني يبوظ بسرعه ويحمض او يعمل عفن او حاجه لا قدر الله. بصوا الصوص عامل ازاي، بصوا جماله. وتقدري كده بسهوله تعمليه في البيت، بدل بقى ما تشتريه بالغالي من بره بكوبايه. يعني ممكن تعملي الكميه بنص الكميه اللي انا قلت لك عليها، بكوبايه كاتشب واحده، وهتملى معاكي برضو عبوه حلوه يعني. انا ال 200 جرام قالوا لي اللي هي العبوه دي ال 500 جرام. انما انت ممكن تعملي كوبايه واحده على قد حبه صغيره على قد استخدامك يعني لو كده. وتحطي على البرجر بقى، على اي حاجه، على المشويات، تحفه تحفه. جربوه ان شاء الله يعجبكم. انا كده اكون خلصت الفيديو، اتمنى يكون عجبكم واستفدتم منه. ولو عجبك الفيديو بقى مش تنسوا تحطي لي لايك، افكركم كل مره، وتشتركوا في القناه لو اول مره تشوفوني، وفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. واستنوني فيديو جديد ووصفه جديده. ومش تنسوا تدعوا لاخواتنا في غزة، ربنا يفك كربهم يا رب. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.